شغل طفي السكايب. شغل فرمت الجهاز. Q. شغل شو اسمه؟ Q. يا والله حلو الشكل. الله. مع الجرافيك. والله حلو. Nice. والله حلو. تكبير تكبير، مظاهرة هي خالته، مظاهرة تكبير. بعد لك اياه انت. More. انا بدي اعمل. بالايفون انا. اعملها عجبتني الحركة. انا بدي اعمل. انزل على شو اسمه، على هذا سكاي ووك. رشرش تي رشرش. شيل سكايب. Let's do it again. يا جماعة احمد ناصر قطعها برا عم زي. طب okay. ما ينطر. Okay, Q now. Q. ايوه. Good. حلو، خليك قاعد. خش خش عليك. Close up على المناخير. شوف هلا لازم يقيسوا عرضه. والله ما شاء الله عليهم اصحابك يا سعيد، ما قصروا، ما شاء الله عليهم. تسلم يا حاج. تسلم حجة. ولو يا خالته. ما شاء الله عليكم اصحابي، ما أخونا. قصرتوا ما قصرتوا ما قصرتوا. شوي بس مبهدل. كلب. سعيد. اللي هو الحركات هاي على فكرة علمها تعلمها. من وين عرفت امك انه عنده اخت حلوة؟ ايش عرفني؟ اسالها، ايش اسالها، ايش عرفني؟ سعيد قايلها.